موجودة. Cheers. Hey، أنا والكاميرا من الصبح سوا. ميرسي انكم جيتوا مرة ثانية واهلا وسهلا بالشباب اللي اجوا جداد. حنعطي هيك شوي ملخص عن قبل شو عملنا للناس الجداد ليقدروا يتابعوا معنا. بالمرحلة اللي قبل هو هذا روني نصر، كنت اليوم رئيس بلدية المريخ. مداد لبنان تنزل عليه article مع صور، يمكن هو الوحيد اللي تنزل عليه. هلا رح نشوفه وتشوفوا كيف صار. عم تشتغل لكل الابناء المنطقة ولا بس عم تشتغل للناخبين اللي انتخبوك؟ بيمضوا عليها كلهم وبيراجعوها 50,000 مرة وبيحفظها وهو بيجي بيسمعها، وانا اكيد ما بدي ك reporter هذا الشيء او كصحفي. اي فون الله، بس انه هيك هالشهر بس. طبعا هاي سيارة الكروم، سيارة ماشي يعني معقول؟ لا اذا بدكم ترتاحوا. لا انت على فكرة عم تعملي diet بأسوأ الاوقات. عن جد. انه ايه ال workshop.